الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اجعل هذا البلد آمنا. صدق الله العظيم. يا أيها الأحبة الكرام، ألقي أمام ساداتكم هذه المحاضرة حول أهمية الحرية وخدمات جليلة لاستقلال هذه الدولة لسادات الديوبندية. لا غضاضة أن الحرية نعمة عظيمة ومنة جليلة من نعم الله تبارك وتعالى، فلذا ما من أحد من الصلحاء والنبلاء والأذكياء والعقلاء إلا وهم قاموا لحصول هذه النعمة وشمروا عن ساق جدهم لإطفاء نور حركاتهم الفاسدة ودسائسهم الخبيثة. حينما تقلبت أوراق التاريخ ونظرت في الماضي السحيق، فوجدت أن الإنجليز قد اقتحم ودخل في شبه القارة بعد سنة 1600 من الميلاد، وأراد أن يغتصب المسلمين، وأراد أن يصرفوا عن المسلمين عن دينهم وعقائدهم وأعمالهم. فذاك الوقت فاستيقظ العلماء من سبات عميق وقدموا تضحيات الثمينة وجهود المثقفة لاستقلال الدولة. فكيف لا؟ لأنهم قد ارتضعوا ألبان الحرية من أنجال شاه ولي الله الدهلوي رحمه الله تعالى، ومن تلاميذه الباهرة العباقرة الأفذاذ. فأول من قام فمحمد الإمام محمد قاسم النانوتوي رحمه الله تعالى، الملقب بحجة الإسلام، وأسس مدرسة وسماها دار العلوم بديوبند. ولا يخفى على أحد أن تلك المدرسة ما كانت مدرسة علمية فحسب، بل كانت مدرسة علميا وأساسيا وتربويا وسياسيا. كم من الطلاب يشدون الرحال إلى أنحاء العالم وضواحيه من تلك المدرسة، وكم من العلماء ترعرعوا وتجرعوا من مناهله الفصاحة ومنابعه البلاغة. فأول من تلمذ في هذه المدرسة هو محمود حسن الديوبندي، الملقب بشيخ الهند. ويعرف القاصي والداني أن شخصيته تهديا لاستعمار البريطاني، ودائما يتفكر كيف نطارد الإنجليز من الهندوسية. فحتى أنشأ حركة وسماه حركة منديل الحرير، باللغة الأردية نقول تحريك رشمي رمال. سمى هذه الحركة، وحتى أنشأ وبدأ العمل وقدم التضحيات، وكاد أن يظفر الشيخ الهند في أمنيته، لكن اعتقل وسجن في جزيرة مالطا إلى 3 سنوات. ومعه من تلاميذه الشيخ حسين أحمد المدني، وكذلك أصدقاؤه الشيخ عزير قل رحمه الله تعالى. ثم الدور الثاني، حينما قام العلماء لانفصال الدولة، كيف نحصل الدولة المستقلة، الرئاسة المستقلة بصورة الباكستان. فقام الشيخ أشرف علي تھانوی رحمه الله تعالى. أول من قدم هذه الفكرة، أول من قدم هذه النظرية هو محمد أشرف علي تھانوی. وهل تعرفون من أشرف علي تھانوی؟ نعم، هو خدمات جليلة للإسلام والمسلمين، وعدد مؤلفاته ونفثات أقلامه ورشحات أقلامه أكثر من 1000 كتابا، وأثنى وأمدح عليه أماثل العصر، حتى أثنى عليه مؤسس هذه الدولة القائد الأعظم محمد علي جناح، وقال: لو وازنت علمه
بعلم الآخرين من معاصره لثقلت ميزان علمه. هذا هو أشرف التانبي. نعم. ثم انتقل الشيخ تانبي هذه الفكرة إلى تلاميذه العباقرة مثل الشيخ شبير أحمد العثماني وظفر أحمد العثماني والمفتي محمد شفي المفتي الأكبر بديار باكستان. وحان ذاك اليوم أن رفرف رأية الباكستان على خريطة العالم في 14 من أغسطس سنة 1947 من الميلادي. ويا أحبائي في الله، لا يخفى على أحد، يمكن هو يدرس في المدرسة، يدرس في الكلية، يدرس في الجامعة، أن رفرف رأية الباكستان في الكراتشي الشيخ شبير أحمد العثماني، ورفرف وخفق رأية الباكستان في الدهاكة الآن في البنجال الشيخ ظفر أحمد العثماني. فكأننا نقول استقلال هذه الدولة ثمرة من ثمرات أكابرنا ونتيجة من جهود ساداتنا. فبحمد الله الآن كل العلماء، جل العلماء هم يحبون الدولة. فأستاذنا محمد إلياس قمن حفظه الله تعالى الملقب بمتكلم الإسلام وعلى صيته في الآفاق ويشار إليه البنان، هو كذلك تلو ساداتنا حذو أكابرنا، وقدم خدمات جليلة للإسلام كذلك وللباكستان كذلك. وهذه الخدمة التي نرى بصورة هذا الكتاب، الشيخ ألف كتابا مستقلا وسماه أن الكتاب في اللغة الأردية وسماه ميرا باكستان. والشيخ ألف يعني ما هي محركات هذه الدولة وما خلفيتها وما خدماتها للسادات الدوبندية لحصول هذه الدولة. فهذه النعرة، هذه الهفوة التي تنتشر على كل ألسنة خاصة من تلامذه ومن متعلقيه ومن خلفائه، الشيخ دائما يقول لا نترك الإسلام ولا نخالف نظام الباكستان، لأن الإسلام والباكستان كلنا لنا، فلذا لا بد لنا أن أن نقدم خدمات لخدمة الإسلام كذلك وخدمة الباكستان كذلك. والشيخ دائما يوصينا حينما تبدأ الغرة من أغسطس، الشيخ دائما يوصي على كل أحد يلزم عليه ويجدر وحري به ويليق به أن يرفرف رأية الباكستان على البيوت، على المدارس، على جدران، على المكاتب. فبحمد الله نحن نواظب سنويا على كل سنة عندما تبدأ الغرة من أغسطس، فمباشرة كلنا نرفرف رأية الباكستان على جدران مركز أهل السنة وعلى مسجد مركز أهل السنة وعلى بيوتنا كذلك. والشيخ دائما يقول نحن لا ندمر هذه الدولة، بل نلعن على كل من يدمر هذه الدولة من التفرق، من الإرهاب، من التشتت، من التحزب. التفرق والتحزب إيش؟ وبعض الناس يقولون هذا التفرق، مثلا نحن نبين وندرس عقائدنا ومسائلنا في مساجدنا ومدارسنا وبيوتنا وجدراننا المدرسة، أحد يقول هذه تفرق. استمعوا يا أيها الإخوة الكرام، شتان بين هذين الأمرين. التفرق شيء آخر، وتبيين العقائد وتبيين المسائل في جدران المدرسة شيء آخر. مثلا نحن نقول الله واحد لا شريك له، لا يعلم الغيب إلا هو، لا يوجد في كل مكان إلا هو، النبي صلى الله عليه وسلم حي في الروضة المنيفة والرحبة الشريفة. هذا ليس التفرق، بل هذه عقائدنا. فأخيرا أنا أحيي تحية للشيخ متكلم الإسلام محمد إلياس قمن حفظه الله تعالى، ولتلاميذه الذي هم انعقدوا هذه الحفلة، هذه المؤتمر باستقلال باكستان. فنسأل الله تعالى
أن يوفقنا لخدمة الإسلام كذلك وخدمة الباكستان كذلك.